اجى زوجي وقال جعان، قلت له تدلل، خلينا نشوف بعد هاي تدلل، اكيد اكو مصايب اكيد، فخلونا نشوف ونقيم. سويت زلاطة حلو، يستاهل زوجك. سويت كباب طيب بلف عافية. سويت مرة ثانية باذنجانية، جا ذيك الزلاطة شنو وضعها؟ سويت سمك لأن يحب السمك وكباب، ما يرهم. دجاج على الحطب لأن يطلع دجاج وسمك وكباب هم ما يرهم. شلون؟ منو رجلك؟ منو هذا؟ سويت تبولة وذيك البيتنجانية وذيك الزلاطة وين راحت؟ يعني هاي كلهن راح ياكلهن زوجك المصخم؟ خبزت، يحب خبز الحار. سويت لحمة بعجينة بعينك. منو رجلك؟ محمد شياع السوداني؟ منو مسويت له كل هذا الاكل؟ سويت بيتزا صغار طيب. لفيت الدولمة، يحبها من ايد بابا. شقد مسوي اكل بابا؟ انت شنو؟ انت حتى مال اليتيم والفقير تاكلو، صدق كذب؟ وهم لفيت الكبة، اويلي. سويت برياني، ايش دعوة ايش دعوة؟ سويت فواكه. السفرة انا ويا باع النوبة، صدق كلهن حاطتهن. شلون هيجي كلهن حاطتهن؟ سمك وال شو اسمه والبرياني والدولمة، شلون؟ ما ننسى التحلية هم سويتها. شنو هاي؟ واخير شي قال اريد باجة. يا يمه اسم الله الرحمن، هاي هيجي تعطيه اياه، هيجي تقدميها؟ بس اوقف، وجهي وين راح؟ وجهي اختفى وجهي.